السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. بالك بالك بالك، الله اكبر. هذيك اللي قلت لك عليها حسين. سبحان الله. الفيديو تاع اليوم عجبتني بزاف، حبيت نبارطاجيها معاكم خاوتي. وكما على بالكم، بعد التنبيهات والتحذيرات من الارصاد الجوية لهاد اليومين بخصوص الرياح، وشفنا بزاف فيديوهات تاع الرياح والاحداث اللي صراو في الجزائر، الحمد لله ما كاش خسائر بشرية، وشفنا المدارس غلقوا والناس اللي ما عندهم شغالات وكامل ريحوا في الدار. المهم، هذا الشاب اللي راهو امامكم خاوتي صانع محتوى ويقوم باعمال خيريه، وكما راكم تشوفوا هذا المواطن اللي راهو قدامكم راهو حاط طبله تاع الحشيشه ويسترزق، ربي يعاونو. مع العلم انه هذا الشاب ماشي هذه الخطرة الاولى اللي جا عنده، وانما جا عنده عده مرات. والحاجة اللي عجبتني في هذا الفيديو يا خوتي، هذا الشاب ما نساش هذا المواطن وعلى باله باللي الارصاد الجوية حذرت من هاد اليومين، ولهذا هذا الشاب قرر باش يجي عند الراجل هدايا وما حبوش باش يريح في النهار تاع اليوم اللي هو البارح الاربعاء 28 جونفي 2026. وشوفوا يا خوتي واش دار له. هايا ما نطولش عليكم، نخليكم مع la vidéo. مي اسماعيل، كي راك؟ صحة بخير؟ لاباس؟ صح، انا ما غاديش نلقاك في الريح، في النو، نلقاك partout. الله يبارك، الله يبارك. كي نديرو باش تروح تريح تاني اليوم؟ ما عندي نقول له. بصح كي تكمل تروح. واه. يا كيما مداري شحال كاين؟ لا لا. ها قول لي، قول لي، ها قول لي، خبي يديني الريح، خف خف. شحال؟ 300، 400، 500؟ لا لا. بغيت 300، ديرها 400. لا ما. هي 400 تبي هذه، صح، هذه تاع دروك تاع هذه. شوف. والريح راه عليك، مداه وروح. واه. صاي ريح، شو هذه؟ لا. اسمعني، ما تقلقش. واه. هذه 5 ملايين. شكون؟ الناس كل واحد شحال عطاك، واحد 100، واحد 500، هذه رزق من عند ربي. صح، ما تبكيش، ما تبكيش، ما ديرناش النش يحسبوني حقرتك ولا هاي. هكذا بامانتك دسها في جيبك، صاي toujours تجينا نقعدوا نبكوا. قلت لك رانا نجوا نفرحوا ونضحكوا، هذا رزق من عند ربي. انت ربي بغى يعاونك، جاب لك الناس. هذه لميت لك تاع شحال من واحد قالوا لي حنبوك وصلهم له باش يعاون روحه بهم. المهم فرحوك الناس. واه، قليل قليل. عينهم ربي. الناس اللي راهي تعاون ربي يجازيها. صحيح. صاي. والله إيه، انت والله انت تبي ها ربي. ان شاء الله، ان شاء والله الله. انت تبي ربي. الحمد لله، الحمد لله. والله. الحمد لله. ها والله. انت تاني ربي يبغيك. واه. مادام الناس راهم يبغوك ويجوا عندك وكاع، انت تاني ربي راه باغيك، صاي. المهم، كيما شفتو خوتي، الشاب هذا ما نساش وجاليه في النهار تاع الريح، وراكو شفتو شرى عليه السلعة كامل وزيد وصل له امانه تاع المتابعين. يعني هذا المواطن كي كان يسجل معاه فيديوهات، كاين ناس تحب دير الخير وتتفاعل، ولهذا قلت لكم يا خوتي الفيديوهات هذوما الغرض منهم ماشي زعما يحب يبان ولا زعما شوفوني راني ندير الخير ولا. راكو شفتو الناس كي راهي تشوف فيديوهات كيما هادو راهي تحب تبادر في الاعمال الخيريه، والدليل راكو شفتو خونا جاب له امانه تاع 5 ملايين، قال له من عند الناس الخير اللي نقولوا لهم بارك الله فيهم، وما نقص مال من صدقه، ربي يعوضهم اضعاف مضاعفه هما والشاب هذا تانيك بارك الله فيه. وهذه رسالة لكم نتوما خاوتنا، كي تشوفوا انسان هكذا يبيع عاونوه normal، مدولو، شروا عليه، المهم ما تخليوهمش هكذا وخلاص. تسمى نهضر على روحي وكامل الناس، والله على ما اقول شاهد. هكذا خوتي كان هذا هو الفيديو تاع اليوم. اذا عجبكم كالعادة ما تنساوش تخلوا لنا like وارائكم في التعليقات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يفرقنا بلا ذنوب، والسلام.